ये अली मोहम्मद की जन्नतों मिंबर हबीब तक वलायतुल जनाब अल्लाह ताला हुसैन हबीब इब्न मसाइल असदी तिजाला वद्स حسين كسلم حبيب تنزوى في الساتين حسين القصبق والفرد المشوص حبيب ابن مظاهر اسكتقول الجرس سيطا اسكتقول سيرام سيجيس سيجيس الكتسكين مولانا جواب سبودمت حبيب ابن مظاهر اسديسي جمجس نامي نسرتاك مكات بسيك عظيم فلسكت سيرام سيطان الإجابي مولانا المشوص مقتل الشعور ذات حسين ابن علي بن مسلم ابن أوسجد زنقا هم مسلم ابن أوسجد التسليح هم حبيب شهر تمنى إنك سلم دائما حسين سكين والحق دومنا حبيب ذات مسلم ما شان تمنى ملا حسين فكر والخدا نجا فزل نتايا السلام عليكم اللهم صل على محمد وآل محمد رحمة صل آوری بر دوستان شاه حسین لعنت صد نفر قاتلان شاه حسین